مرة في السيمانة كيكون عندي درس ديال الدارجه. ويا ويا. مساء الخير. صراحة ديما كنت باغا نتعلم العربية الفصحى، ولكن تلاقيت بواحد المغربي وكان بغيت نهضر بحالو وبحال صحابو والعائلة ديالو، داكشي علاش اختاريت الدارجة المغربيه. ولكن كيعجبني بزاف الدارجة، وش نهار بغيت نتعلم حتى العربية باش نفهم كلشي. هادي عام ونص درت دروس ديال الدارجة وكندوي مع صحاباتي تونسيات، ومازال كنسنت بزاف ديال الموسيقى عاونتني بزاف، like ديستينت، منال، توسين، محا، وكنتفرج في شي افلام وفيديوهات وصافي. ما عمري مشيت للمغرب، وكنظن في القريب غادي نمشي لمراكش، وان شاء الله غادي ندم واحد السفيره كبيرة هاد الصيف اولا العام جاي باش نكتشف المغرب كامل.